كبسولة الزمن تاعنا اليوم حنهضروا على واحد العبارة اللي نستعملوها بزاف بزاف في هضرتنا حنا الجزائريين، اضرب النح، بمعنى تجاهل الموضوع، ولا كيما نقولوا حنا جيل اليوم طفي الضوء. بصح كاين بزاف منكم اللي ما يعرفش اصل هاد العبارة ولا وشنو هو النح. النح هو هذاك المقبض النحاسي اللي كان يتخدم على شكل يد ويزينوا به بيبان بيوت الجزائريين والعرب قديما، كسوريا، اليمن، العراق وغيرها. كاين اللي كانوا يديروا زوج يدين في الباب، اليد الكبيرة والعاليه مديوره للرجال باش يدقدقوا وين تكون الخبطه قوية حتى يسمعوا نساء اللي داخل الدار، سواء باش يتحجبوا ولا يتخباو، وباش الراجل هو اللي يحل الباب. واليد الصغيرة تجي حابطه عليها مديوره للنساء باش يدقدقوا يعرفوا ناس الدار بلي الجنس اللطيف هو اللي راهو يدقدق والمراة هي اللي تحل الباب. وكاين تاني اللي يديروا اليد الثالثة للدراري صغار، تجي صغيرة شوية. كاين تاني اللي كانوا يديروا يد spéciale اللي ما كانش فيها خاتم باش يبينوا باللي عندهم بنات للزواج، ويد واحدة اخرى فيها الورد مثلا باش يبينوا باللي كاين ناس مريضه في الدار واللي يكونوا جايزين من تم ما يديروش الحس. هذا الموروث الشعبي الجزائري عنده معاني كبيرة وكثيرة يحملها، ويختلف شكله ومعناه من منطقة لأخرى. ودوكا l'équipe راكم عرفتوا المعنى، راح تزيدوا تضربوا النح ولا لا؟ لا.